موعد جني الزيتون كيختلف على حسب المناطق ونوع الزيتون، كيبدا من منتصف شهر سبتمبر حتى الاخر ديال شهر اكتوبر. وافضل طريقه ديال جني الزيتون وهي تكون يدويا. فشجره الزيتون تبدا في الانتاج من 4 سنوات الى 5 سنوات. يلا نشوفوا دابا الاثمنه ديال الزيتون مسلاله بتاريخ 25 شهر 9 2025. وسبور ها نبيل الوداد. هذا زينه، تبارك الله، اللهم بارك، خير، تبارك الله مولانا. هذه بشحال طايحة اخويا؟ هذه مشريه ب 190 ريال. 190 ريال. آه. حيت كنا سمعنا واحد الثمن، ولكن ماشي مشكل، واش بصح داك الثمن كتبدا كاينه شي سلعه اللي ضعيفة بزاف في الثمن؟ آه، كاينه. كاينه السلعة اللي ضعيفه؟ كاينه. يعني على ما شفت انا نهار في السوق من 6 درهم ونص حتى ل 12 درهم. اه، صار 12 درهم. حتى ل 12 درهم، هذا 11، 11 ونص، 11، 100. كاين اللي كيقول 160، كاين كيقول 150، شي تحت السلعة ب 130. وكاينه 100 ريال. كاينه حتى 100 ريال. اه. هو هادشي اللي كاين يعني. كاينة يعني 100 ريال. السلعة على حساب وجهها.